اشتق اسم آخر لرجل من اسم حمد. سريع. حمود. مو انت. بابا بابا بابا. حمود. لا. فوقها فوقها اول واحد انا. هي هاي بعد. هي هاي اللعبة. حمود. صحيح. حمود، وحمود ليس أعلى احتمالا. ممكن الآن بلسم تجيب احتمال أقوى وتاخذيه. شو تقولين بعد؟ شنو؟ حميد. حميد يعني. حميد. حميد. الله. yes. ردها إن استطعت. ردها عليها إن استطعت. إذن عد.